يمك الوحش. يمك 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 صديقتي بالكرسي. شلونك؟ شلونك؟ الوحش، اسمعني يا وحش، انا من اسمك وحش حبيتك. شوف هاي الكمية ضمها، لا واحد يشوفها، لا واحد يشوفها. شوف هاي الكمية اريدك كلها تمشيها على الشباب، ولا عندك علاقة بالبنات ما ادري شنو، حتى وحده جواك ها على مود تبيعها وتستمرات كلها فلوس. خوش انت جيب لي شباب وبنات حتى اطفال اريدك تقشمرهم، اريدك تقشمر العالم كله. انت عندك مجموعة ما شباب ولا هواي هواي تشبيك على ابو ونسه، هاي انت عندك هاي التكتيك وهاي ونسه وما ادري شنو، اشمرهم وخليهم وخليها بالعصير، اعطي ما ادري شنو، انت قشمره بعد من يمك وقشمر. خوش خوي اريدك سبع واريدك تعتمد على روحك. يلا روح، لا واحد يكشفنا، روح روح. شنو وين قاضي يا أستاذ؟ والله هنا قاعد ما حد. السلام عليكم شباب. السلام مرحبا. شلونك؟ شلون زين؟ شلونك؟ والله الحمد لله. شلونك انت؟ زينين؟ والله موجود. والله قضيها بالبيت. تدرس؟ لا لا والله. وين تدرس؟ والله دياحة. دياحة انت؟ انا وحمودي. والله السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا. اخوي شلونك اخبارك؟ خلص معك. والله موجودين هنا، انت ماكو؟ يا ابوي هناك. الله يسلمك الله يسلمك. روحون وياي؟ وين؟ وين عم؟ نروح. انا بالنسبة لي ما اروح، اهلي مانعيني من الدياحه. مريض وتعبان. انتم دومكم هالكمان كمان كمان. بالنسبة لي انا اروح. خاف يزعل، خاف يزعل عم يمشونه. نطلع نتونس فيها دنيا. لا مسافرين في مالا يا مسافرين. كافي يا وليد. شو السالفة؟ تعبانين تعبان ارواحك. شو عندك انت؟ شو عندك؟ شغل وتعب. شو شغلك والله؟ تجارة عمي، تجارة ما لكم علاقة. شنو التاجر؟ تستهزئون بشغلي وبتعبي، انا اشتغل بشرف وتعب، انتم مخليني انام. اروح احسن. وين رايح؟ بما الله. الله يا والله ما ادري بعد ساعة شغلة ما يبقى. شو ما شغلنا؟ بعد وياك هذا الشغلة دفن خوف. دير بالكم مني. سهل. نسيت كم ورقة لا تمشوا يطلع ورقة. هلا بشر، جبت لنا ما جبت لنا لا سام تونيك. يلا خويا ابو اريدك الامور مجهزها، وانا راح اتانيك بنفس المكان مال امس. خوش؟ يلا يلا مو تتاخر، راح اطلع انا اتانيك بنفس المكان. يلا هلا. هذا هذا وحش. شلونك؟ زين. اقول لك روح انت وكرار، انا مستعجل وعندي شغل ما لحق دوم، وكل ساعة خبرني. ودي بالك على كرار. بعد يلا. يا دمالة. يمك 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 يمك. هلا بالوحش، هلا بعد قلبي. شلونك؟ تعال وقف هنا. شلونك؟ شنو من هذا الوجه؟ شيء من جاب اخوي لا انكشف. لا لا ما انكشف. شيء يعرف بالسالفة ولا؟ سولف كل شيء، سولف كل شيء. سولف انا؟ سولف. اسمع، انت لا تشتغل ويا ابو ذيبي ويا الوحش، ما راح يلوحك ضرب. خوش؟ ان شاء الله. انت ادري بيك محتاج مصرف، كف هذني الفليسات، كفهن بيدك، ضمهن. باوع احنا شغلتنا شغلة مخدرات، اريدك تبيع على الشباب، تجيب منا وتودي منا. انا اعطيك مواد انت والوحش، انتم تتعاونون بيناتكم ان شاء الله. بس ما اريد واحد يعرف لا بهذا المكان ولا واحد يعرف بيكم. خوش؟ يلا سبع الوحش، سبع. يا مالك. الله وياك. هلا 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 الله وياك. السلام عليكم. دراجة جديدة عمي، دراجة جديدة. فيها خير فيها. تعالوا على الأعزاء، شلونكم؟ هلا هلا كرار. هو انا مجمع حرب انا ابو جاي وانت يا رب من هذا؟ ابوي. الدراجة تو من البيت. لا وينها؟ طلعت فيها انا حتى ما تطلع فيها. لا ما في شيء. قالوا علينا شو كان مو هيك. السلام عليكم. زين. اليوم حضروني ما اطلع وياكم. ايه والله عندي شوي سالفة، انا قلت لكم يخوف. ليش عندك؟ شنو ما عندي شيء الولد، ما عندي شيء. شنو اللي يخوف؟ على يمك. انا قلت لك تعذرت من عندك انا ما اطلع وياك. كيف؟ يلا هاي براحتك. هو خل اروح وياك. انت وين رايح؟ لا رايح وياك. اي اروح وياك، عندي شغله وياك. براحتك براحتك. هذا كرار شغلته تعبانة كلش، يعني هسه اجى قبل اجى عاركنا كان مو ترى مو على بعض ابد كلش شغلته تخوف. وهذا وين عرفه الوحش؟ هذا تعبان كلش. صح تعبان. ابو وياي خلينا نروح شوف وضعه شنو. انا بالنسبة لي ما اروح، خاف عندهم شيء سوالف تعبانة طيب راسي. افتح مايك يا اخوي صاحبنا نروح لازم نشوفه. ما يصير. راحتك. وعلي خير من الله الفلوس، خير من الله. هلا هلا بالاعزاز، هلا. السلام عليكم. تعال اخوك ماكو واحد مراقبكم. متاكدين؟ هلا هلا هلا. والله سبع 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 الاسد انت، والله اسد. هاي فلوس. عافية عافية، هيك اريدكم. شوفوا هسه احنا هاي الايام كسبنا 4 ملايين، تعرفون شنو 4 ملايين؟ غني كل يوم موالكم شغلتكم فلوسكم يمي، اريدكم بعد تجيبون الفلوس. بحيث شنو؟ انتم كم واحد قشمرتم؟ احنا 4. قشمرتم؟ انت كم واحد قشمرت؟ 6. ويا الوحش انا اعتمد عليك اخويا خوش، ولا رحت منا لو منا وعلى رقبتك ادوسها، وانت همي انت بعد اشتغلت ويانا، ما طول اشتغلت ويانا ما تروح لا منا ولا منا، ولا تمشي ويا كل واحد لان يكشفوننا. انتم متاكدين ما حد مراقب؟ لا ما حد مراقب. اريدكم صباح، اريدكم تبدعون، فدائما احنا لازم. شنو هاي؟ هذا في البيت. هذا سلاحك انت الوحيد، انت الوحيد. عليك انت ما سيارك انت.